بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن ال100 جنيه وجميع إصداراتها وجميع أسعار الإصدارات بتاعتها. ركز معايا وخلي بالك معايا. ال100 جنيه طلع منها 7 إصدارات. طلع من ال100 جنيه دي 7 إصدارات من سنة 1899 لغاية دلوقتي. طلع 7 إصدارات. ال7 إصدارات أنا هوريهم لك كلهم وأقول لك على سعرهم كلهم. ربما يكون معاك حاجة منهم تقدر تبيعها بالمبلغ اللي انا هقول لك عليه ده. اهم شيء تكون العملة اللي معاك حالتها كويسة وما فيهاش قطعات وما فيهاش شخبطة وما عليهاش كتابة والكلام ده كله، ومش متنية ومش مقطوعة والحاجات دي كلها. حالة العملة بتفرق في السعر. كل ما كانت العملة حالتها كويسة سعرها بيعلى، حالتها اقل سعرها بيقل. كل حاجة على حسب الحالة بتاعتها. ال100 جنيه دي طلع منها 7 إصدارات. ده طبعا أول إصدار. طبعا اللي أنا بوريه لك ده كله صور، دي حاجات مش حقيقية، ما عدا الاتنين دول طبعا أصلي، دي حاجات أصلية، إنما دي صور. الحاجات دي طبعا مش موجودة لأنها أسعارها عالية جدا. أول 100 جنيه اللي هي 100 جنيه المعبد دي أول 100 جنيه صدرت. دي صدرت في سنة 1899. 1899 واستمرت لغاية سنة 1913. اسمها 100 جنيه المعبد اهي. شوف شكلها كان عامل ازاي. قد قالب الطوبه اهي، يعني تحس ان هي قالب طوب مش ورقه. كانت كبيره، وده حجمها فعلا الاصلي كان كبير كده. طبعا دي كانت تشتري محافظه بحالها. ال 100 جنيه دي كان في وقتها تشتري محافظه. في الوقت ده في سنه 1899 اللي كان معاه 100 جنيه ده كان هو يعتبر اغنى اغنياء البلد في الوقت ده. 100 جنيه 100 جنيه المعبد. ده شكلها. طبعا ده كله البنك الاهلي المصري. دي اول اصدار اهي. 100 جنيه المعبد ده شكلها، وده الظهر بتاعها اهو مكتوب عليه البنك الاهلي المصري. البنك الاهلي المصري. وال100 جنيه كانت كبيره كده لها قيمتها يعني. يا ريت الواحد كان عاصر العصر ده وعاش في العصر ده. طبعا احنا لو كنا عاصرنا في العصر ده ما كناش هنشوف الحاجات دي برضه. طيب ال100 جنيه دي بقى سعرها كام؟ ال100 جنيه دي سعرها من 700,000 ل 800,000 جنيه. من 700,000 ل 800,000 جنيه. ده لو لقيتها، وده طبعا استحالة انك انت تلاقيها. استحالة انك انت تلاقي الحاجات دي، بس ممكن انت وحظك بقى. دي 100 جنيه المعبد اللي هي اول اصدار، وقلنا سعرها من 700,000 جنيه ل 800,000 جنيه. تاني اصدار اللي هو ده 100 جنيه قلعة محمد علي. ده تاني اصدار من ال 100 جنيه. ودي تاريخ صدورها سنة 1913 واستمرت لغاية سنة 1919. اللي هي 100 جنيه القلعة دي تاني إصدار من ال 100 جنيه. تاني إصدار من ال 100 جنيه. ده طبعا سعرها من 300,000 ل 500,000 على حسب حالتها. ده لو برضو إيه، ده لو أنت لقيتها برضو. لو لقيتها هتبيعها بالتمن ده من 300,000 ل 500,000 جنيه. تاني إصدار من ال 100 جنيه. 100 جنيه القلعة برضو. ده طبعا إيه البنك الأهلي المصري. بنك الأهلي المصري. تاني إصدار من ال 100 جنيه هنيجي على تالت إصدار هوريهولك أنا عشان هو مش موجود معايا. هوريهولك. ده تالت إصدار من ال 100 جنيه. 100 جنيه مسجد محمد علي. ده تالت إصدار من ال 100 جنيه. تالت إصدار من ال 100 جنيه. ودي سعرها من 150,000 ل 200,000 جنيه. من 150,000 ل 200,000. تالت إصدار من ال 100 جنيه. ودي صدرت في سنة 1919 واستمرت لغاية سنة 45. استمرت لغاية سنة 45. تالت إصدار من ال 100 جنيه. نيجي على رابع إصدار من ال 100 جنيه. ده الإصدار الرابع 100 جنيه الملك فاروق.
100 جنيه الملك فاروق، ودي موجود منها بس يعني على القد يعني، موجود منها بس عدد قليل. 100 جنيه الملك فاروق اهي. ودي تعمل من 20,000 ل30,000 جنيه على حسب الحالة، من 20,000 ل30,000 على حسب حالتها. دي بقى ممكن تلاقيها معاك، ممكن تلاقيها معاك. ده الظهر بتاعها 100 جنيه الملك فاروق، سعرها من 20,000 ل30,000، وده تاريخ إصدارها سنة 49، استمرت لغاية سنة 52. لما الملك فاروق مشي اتمنع تداولها اتمنع تداولها في وقتها يعني. بس هي دلوقتي شغالة طبعا بس مين معاها بقى منها؟ سعرها من 20,000 ل30,000 جنيه، وده الإصدار الرابع من ال100 جنيه. هنيجي على خامس إصدار، ده 100 جنيه توت عنخ آمون، ده الإصدار الخامس من ال100 جنيه. 100 جنيه توت عنخ آمون، ودي تاريخ صدورها سنة 52، استمرت لغاية سنة 78. من سنة 52 لغاية سنة 78 ال100 جنيه دي شغالة، ودي سعرها من 10,000 ل15,000 على حسب حالتها، كل حاجة على حسب الحالة بتاعتها. ده خامس إصدار من ال100 جنيه. 5 إصدارات كده إحنا شفناهم وعرفنا سعرهم. دي من 10,000 ل15,000 على حسب الحالة. ده الظهر بتاعها برضو أهو، 100 جنيه توت عنخ آمون، الإصدار الخامس. هنيجي على الإصدار السادس اللي هي دي، ده الإصدار السادس من ال100 جنيه. دي طبعا تاريخ صدورها سنة 78، واستمرت لغاية سنة 2001 أو 2002. من سنة 78 لغاية سنة 2001 أو 2002، في الوقت ده 100 جنيه توت عنخ آمون، الإصدار السادس من ال100 جنيه. ده صورة طبعا توت عنخ آمون في الظهر بتاعها، كانت ورقة مطاولة كده وشكلها جميل وحلوة. ده الإصدار السادس من ال100 جنيه. ودي سعرها طبعا بقى إيه على حسب الحالة، يعني لو معاك 100 جنيه من دي هتعمل من 200 جنيه لغاية 500 جنيه على حسب حالتها. لو حالتها جديدة وأنصر وما اتلمستش كده هتعمل لها 500 جنيه. حالة أقل هتعمل 200 جنيه. يعني الورق اللي في إيديا دي تعمل سعرها 200 جنيه، عشان طبعا إيه حالتها تعبانة أوي يعني، وفيها إيه مهرية يعني بالبلدي كده. ده الإصدار السادس من ال100. نيجي بقى على الإصدار السابع اللي هو ال100 بتاعتنا دي، وده ال100 جنيه بتساوي 100 جنيه. ده الإصدار السابع وآخر إصدار من ال100 جنيه. ال100 جنيه تساوي 100 جنيه. ده الإصدار السابع وآخر إصدار، آخر إصدار من ال100. ودي ال100 جنيه دي تعمل 100 جنيه، إلا إذا كان رقم مميز، دي حاجة بقى تانية نتكلم فيها بعدين. دي طبعا توقيع المحافظ الجديد اللي هو إيه حسن عبد الله. ده توقيع المحافظ الجديد 100 جنيه دي. في طبعا قبل بقى توقيعات اللي هي طارق عامر وهشام رامز وفاروق العقدة والناس دي. دي كلها إيه على حسب الحالة بتاعتها، بس ال100 جنيه بتساوي 100 جنيه. يبقى احنا كده عرفنا السبع إصدارات بتوع ال100 جنيه وأسعارهم. أغلاهم بقى طبعا اللي هي أول 100 جنيه دي، اللي هي 100 جنيه المعبد دي أول إصدار. ودي طبعا استحالة إنك أنت تلاقيها، إلا إذا كان بقى إيه اتفتح لك طاقة القدر ممكن تلاقيه، وساعتها هتبيعها بشوية الفلوس. كده كان معانا السبع إصدارات. لو عجبك الفيديو اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك في القناة
واستنونا في فيديوهات تانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.